بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن عظيم.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.